السلام عليكم ورحمة الله. الشباب، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في dipôle RC. وفي هذا الفيديو هذا ان شاء الله بغيت نتكلم معكم على ال charge ديال ال condensateur، وبالضبط بغيت نتكلم على les questions اللي تيتحطوا في les exercices وفي l'examen national. اول حاجة غادي نتصادفوا معاها في l'exercice ديال ال circuit RC هو les données. اش غيعطيونا؟ غيقول لنا عندنا واحد l'expérience، يعني واحد التجربة ودرنا فيها واحد ال circuit، وهاد ال circuit هذا تيتكون من واحد ال générateur، وهذا ال générateur هذا générateur idéal، بحيث انه فاش يقول لي générateur idéal يعني ال résistance interne ديالو est égale à zéro، قلناها في الفيديو اللي من قبل. وعنده واحد la force électromotrice اللي هي E. هاد la force électromotrice E تيقدروا يعطيوني في les données ال valeur ديالها وتيقدروا ما يعطونيش ال valeur ديالها. مثلا تيعطيونا E est égale à 10 فولت او لا مثلا 12 فولت على حسب. ولا فات ما عطاوهاش لنا في les données، عرفها راه غتكون من بين les questions اللي غادي يسولونا في وسط l'exercice، يعني غيقول لك déterminer la valeur de E. مزيان. من بعدها تيقول لك بان عندنا في هاد ال circuit عندنا ال résisteur او ال conducteur ohmique، وهذا ال conducteur ohmique تيقول لك عنده واحد ال résistance R، وغالبا كذلك تيعطيونا ال valeur ديالها، لان تيكون الاهداف ديال التمارين ديال الدرس ديال RC الهدف الاسمى هو نحددو ال capacité C. اذا هو اللي تيكون مجهول غالبا، ماشي دائما ولكن غالبا واحد 90% ديال التمارين. اذا نرجعوا عند ال résistance، يقدر يعطينا résistance مثلا تتكون تتساوي 2 kilo ohm، يعني 2000 kilo ohm، او لا عندها واحد ال valeur 1.5 kilo ohm على حسب. وكاين بعض les exercices اخرى اللي ما تلقاوش la valeur ديال R، ولا ما لقيتيش في les données la valeur ديال R، يعني ال résistance ديال ال conducteur ohmique. هنا عرف بان راه من بين les questions اللي كاينه في وسط التمرين هو نحدو هاد ال résistance. ثم كذلك تيقول لك من بين المكونات ديال ال circuit ال condensateur de capacité C، وغالبا واحد النسبة ديال 90% هاد ال capacité C تتكون مجهوله، ما تيعطيناش ال valeur ديالها. حتى الا عطانا ال valeur ديالها غيكون الهدف هو R. R ما غاديش يعطيك ال valeur ديالها باش انت هاد ال C تحدد منها R، ولكن الا عطاك R عرف راه على قبل C. Donc هاد الشيء اللي تيكون. ثم حاجة اخرى نسيت ما كنت غنقولها لكم هي اش هو هذا تيتسمى اش؟ يتسمى l'interrupteur K، بحيث ان هاد l'interrupteur K نقدر نربطو في ال position 1 ونقدر نربطو في ال position 2. الا شديت هاد l'interrupteur K هو الساروت بحال ديال ال prise ديال الضو. Donc هاد l'interrupteur K الا حطينا في ال position 1 بيولي ال circuit ديالك بحال هكا. ولا لاحظتي ال circuit، اش اللي عندنا في هاد ال circuit هذا؟ عندنا ال générateur مع من تربط؟ فاش درنا l'interrupteur K في ال position 1 تربط مع ال conducteur ohmique ومع ال condensateur. اذا ال générateur تجمع مع ال condensateur، وفي هذه الحالة هذه غيتم اش؟ ال charge ديال من؟ ديال ال condensateur. علاش؟ لان ال générateur هو اللي غيبدا تيدوز ال courant électrique لل condensateur. اما الا شدينا l'interrupteur K وحطيناه في ال position 2، في هذه الحالة هذه غيكون ال générateur مع ال circuit مقطوع الخيط، شفتو هنا، وبالتالي غيكون عندي ال circuit اخر اللي هو هذا ال circuit فيه غير R و C، وفي هذه الحالة هذه غيكون عندنا ال circuit ديال ال décharge ديال ال condensateur. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا هاد les données. حنا بالنسبة لنا خدامين في ال charge، او هذا الفيديو درتو لكم على قبل ال charge. تيخصني نرد البال t est égal à zéro. اش غيقول لي؟ غيقول لي غادي نشدو l'interrupteur K وغادي نحطوه في position 1، وفاش غنحطوه في ال position 1 يعني on ferme اش؟ On ferme l'interrupteur K. فاش غادي نسدو l'interrupteur K، يعني غنحطوه في ال position 1، تما غيقول لي t est égal à zéro، وهنا غتبدا الخدمه. يعني في t est égal à zéro غيكون ال générateur يلا تربط مع اش؟ مع ال condensateur. وفي هذه الحالة غادي نخدمو ب quatre fonctions كما قلنا في الفيديو اللي من قبل، اللي هو UC ثم Q ثم I ثم UR، وغادي نشوفوا ال variation ديالها كيف تتغير، بحيث ان UC في l'instant t est égal à zéro تيكون ال condensateur ماشي chargé. اذا في هذه الحالة UC est égal à zéro. ونفس القضية بالنسبة ل Q zéro، حتى هي تكون تتساوي zéro، لان هاد Q هي la charge ديال ال condensateur، يعني la charge électrique، وبالتالي تتساوي zéro لان باقي يلاه في t est égal à zéro، باقي ما عمر كاع، هذا يلاه بيعمر. اما I zéro راه هي ال vitesse ديال اش؟ ديال ال déplacement ديال les électrons. اذا في البداية تتكون اش؟ تيكون الطريق، يعني السلوكه اللي هما les conducteurs تيكونوا خاويين. اذا السرعة ديال الانتقال ديال الالكترونات تتكون كبيرة اللي هي I zéro. Donc I zéro تتكون تتساوي est égal à I max. وبالنسبة ل UR zéro فهي الشباب تتساوي نفس العلاقة ديال I zéro. علاش؟ لان كاين واحد العلاقة وطيدة بين UR و I اللي قريناها في ال collège، بحيث d'après loi d'Ohm عندنا UR est égal à اش؟ Est égal à R fois اش؟ Fois I. Donc الا كانت I maximum, automatiquement UR maximum، لان R, la résistance R راه est une constante. متفقين؟ مزيان. العلاقات اللي غنخدموا بهم حنا عندنا في الدرس نقول لهم دابا نيت. D'après loi d'Ohm غنخدموا ب UR est égal R fois I. ثم علاقة اخرى اللي غنخدموا بها هي I est égal à la variation ديال Q en fonction de t، يعني dQ على dt. ثم Q اللي déjà مبرهن علينا تجريبيا ونخدموا بها directe هذه العلاقة اللي هي Q est égal à C UC. وكيف ما تلاحظوا ان UC، يعني la tension aux bornes de le condensateur، فهو proportionnel مع Q، يعني تيتناسب مع Q. كانت UC تساوي zéro, automatiquement Q تساوي zéro. كانت UC تتزاد، وهذا الشيء راه قلت لكم في الفيديو اللي من قبل. وبالتالي حنا غنشوفوا هاد quatre fonctions، من بعدها غادي ندوزو les questions اللي تيتحطوا. Donc شنو هو الهدف بعدا ديال الدرس؟ هو بغينا ندرسوا ال variation ديال وحده فيهم. بحال مثلا هنايا راني درت لكم واحد ال simulation. عندنا هاد ال simulation في la cour، ها هو عندنا اش عندنا هاد، لاحظتوا معايا هذا ال circuit، ها هو، لاحظتوا معايا هنا ال générateur يعطينا la force électromotrice E، ها هو I تتكون غادا ديما مع ال générateur، la tension aux bornes ديال ال conducteur ohmique تيكون عكس ديال I، ونفس القضية بالنسبة لل condensateur. Donc الا بنعاود نخدم ال charge، بغيتكم تردوا البال. دابا حنا اشنو هو الهدف ديالنا؟ بغينا ندرسوا ال variation ديال وحده من les fonctions، يا اما UR، يا اما UC، يا اما Q، يا اما I. متفقين؟ اذا نشوفوا معايا مثلا هاد la courbe، هذا الحمر هذا ها هو UC. فاش بغيتي تشارج، لاحظتوا معايا fonction exponentielle. نعاود، شوف معايا، حضروا لي هذا الحمر هذا شويه، نعاود التجربه. هاي غندير نوريك على ال charge. اسمحوا لي نوريك، انا نوريك على ال charge. ها هو، شوف معايا UC اش غدير، يعني هذا في ال charge ال condensateur. شوفوا هذا الحمر اش يدير، donc تيبقى تيتزاد تيتزاد وال condensateur تيتشارج. ها هي l'énergie ديال ال condensateur تيتشارج، توصل ال maximum. متفقين؟ نشوف بالنسبة ل Q، ها هو la courbe ديال Q هو هذا الموف هذا. اذا نعاودو نديرو التجربة وتشوفوا ال variation ديال Q. Donc هنا تندرسو اولا تنعاينو تنفيزياليزيو هاد ال variation، نشوفوا كيفاش الدري كيف دايرة هنا. كنت غنقول بان تنعاينو هاد ال variation ديال UC ولا ديال Q ولا ديال الاخرين في واحد الجهاز اللي هو تيتسمى oscilloscope à mémoire، يعني واحد الجهاز اللي هو سميتو oscilloscope. نقدر نستعملو application في ال PC او لا كاين جهاز ديال ال oscilloscope عندكم في ال laboratoire في القسم او في المدرسه. متفقين؟ اجي شوفوا لي هنا في ال charge ديال ال condensateur. شوفوا بالنسبة ل UR اش يوقع فيها. UR اش يوقع؟ UR هو الخضر، شفتوا؟ ها هو، نعاودو التجربة في ال charge. شوفوا، انا بغيت نوريك على ال charge انا دابا. شوفوا، شفتوا la souris؟ هاي بنوريك على ال charge. يلا شوفوا، ها هو الخضر، شوفوا اش يوقع عليه، يعني تيتشارج ال condensateur، UC تتزاد ولكن UR غادا تنقص توصل ل zéro. وهادشي كنت قلت لكم في الفيديو من قبل ودرت لكم في هذاك الجدول. شوفوا I، بالنسبة ل I، هاد ال courant électrique في البداية في t est égal zéro، هنا باديه من I max. ها هي، نعاودو نديرو التجربه، ها هي من حد la charge Q ديال ال condensateur تتزاد، I غادا وتتنقص. متفقين؟ مزيان. من بين الاسئلة اللي تيسولونا الاول هو تيقول لك اش؟ كيفاش غادي نربطوا مثلا، كيفاش بعدا تشفنا هاد la courbe هذا، هاد ال variation ديال la courbe؟ هو تنشدو هاد ال condensateur هذا، مثلا بغينا نشوفوا la variation ديال UC، تنشدو هاد ال condensateur وتربطوه اش؟ تربطوه مع هاد ال oscilloscope هذا، يعني مع هاد الجهاز هذا اللي تيبين لي هاد ال variation. متفقين؟ الا كنت بين عين I ولا UR تنربطو مع ال conducteur ohmique، يعني ال oscilloscope، هذاك الجهاز اللي تيبين لي هاد ال variation هذا. متفقين؟ وهذا هو من بين اول اسئلة تيجيو. يلا نشوفوا السؤال الاول. تيقول لك هنايا مثلا في السؤال الاول اللي تقدر تلقى، انا غنحاول نعطي جميع الاسئلة اللي نقدروا نلقاو. مثلا تيقول لك recopier le circuit de la figure، يعني هاد ال circuit هادي de la figure غادي نغوكوبيها. هي انا فاش غنرسمها، الا كان عندي ال charge راه وقال لك حطيت في ال position واحد، بالنسبة لل position deux ما نرسموش انايا، لان خدام بال charge، يعني ال générateur مع ال conducteur ohmique. اذا هذا ما نرسموش، غنرسم غير هذا اللي بغيت ندور عليه انايا. شفتوا؟ هذا هو اللي غادي نرسم، صافي، وهذا ما غاديش نرسمو. يلا, recopier le circuit de la figure, غادي نرسم هذا, représenter d'ici les tensions en convention récepteur. دابا هاد ال générateur اش بدا بيعطينا ال courant électrique, ها هي على شكل la force électromotrice, وتيخرج ال courant électrique منها I. وفاش غادي يخرج I غتمشي, ها هي غتمشي هكا وغتجي وغتجيب الدوره هنايا وغتهبط عندنا, غتدخل عند ال conducteur ohmique. اذا هنا غيبدا تيتكون tension ديال اجي ال conducteur ohmique. كيدير ال tension؟ دائما ال tension ديال ال conducteur ohmique هذا بعدا تيتسمى récepteur. بعدا هي اللي كنت باغي نقول انا دابا. علاش؟ لانه هو اللي يستقبل لي ال courant électrique, بيستقبل ال courant électrique. Donc la tension ديال ال récepteur دائما تتكون العكس ديال le sens ديال ال courant. متفقين؟ دائما تتكون العكس ديال le sens ديال ال courant. اذا في هذه الحاله هذه كي غادي نرسم la tension؟ غنرسمو في هذا الاتجاه هذا, تيطلع للفوق, وبالتالي هذا هو la tension ديال اش؟ ديال UR. وهي I غتكمل طريقها, ها هي مرسومه هنا نيت. La tension ديال aux bornes de condensateur ولا d'un condensateur حتى هو تيكون العكس. هما déjà مرسومه في هذا الشكل هذا, déjà رسمه هنا في هذا الشكل هذا. شوفوا UC العكس ديال I. وبالتالي حنا جاوبنا على السؤال الاول. Donc تترسم هذا وتترسم هاد la tension هذا. باش غتعرف ب I. ديما la tension ديال ال récepteur تيكون ال sens ديالها العكس ديال I. متفقين؟ هذا غتاخذ عليه في l'examen 0.25 وهذا غتاخذ عليه 0.25, لا في l'examen ولا في الامتحان ديال القسم. واخا, جا عندي السؤال الاخر, قال لي montrer sur le montage précédent comment faut-il brancher un oscilloscope. يعني هذاك ال oscilloscope اللي شفتو, داك ال variation, كيفاش غادي نربطوه باش نعاينو UC. دابا كيفاش؟ ها هو UC. فين هو UC؟ UC هو ديال من؟ هو ال variation ديال la tension ديال ال condensateur. متفقين؟ مزيان. كيفاش غادي نعاينو؟ الا بغينا نعاينو, باش ما نكثرش عليكم في الفيديو, غنقول بالزربه, هو تيخصني جوج ديال السلوكه بحال الديكور. الا كنتو بغيتو تخدموا ال récepteur في التلفازه, شحال من هذاك الشيء اللي كاين في ال récepteur اللي بغيتي يتعرض عليك في التلفازه, شحال من سلك تدير؟ تنديرو بطبيعه الحال السلك, هذاك الخيط, واحد الخيط, واحد الكابل اللي تيجمع لي ما بين ال récepteur ديال التلفازه, هذاك ال numérique اللي بغيت نتفرج في القنوات, وتنجمع التلفازه. اش يكون بالضبط؟ تيكون السلك الاحمر والصفر. كاين وكايناش جوج سلوكه, واحد فيهم تيتسمى اش؟ ندير بلون مغاير. واحد فيهم تيتسمى اش؟ تيتسمى ال voie, ترمزوا ليه بالسهم, ها هو تيتسمى ال voie. وواحد فيهم تيتسمى اش؟ تيتسمى ال masse, تيتسمى la masse. صافي, واحد فيهم تيتسمى ال voie, واحد فيهم تيتسمى la masse. دابا الا بغيت نعاين اش؟ الا بغيت نعاين la tension ديال اش؟ ديال ال condensateur, تيخص اش؟ تيخص ال condensateur يجيب لي ال voie وال masse. يعني هذا ال condensateur اللي بغيت نعاين la tension ديالو تيخصو هو يجيب لي ال voie وال masse. يعني هنا في هاد البلاصه هادي. دابا فين غيكون ال voie؟ فين غيكون ال masse؟ انت غتمشي عند la tension ديال UC. كيف غادا UC؟ ديما عقل, دابا UC ديما غادا عند بعدا. فين غيكون بالضبط ال voie وال masse؟ غيكون ما بين هنا وما بين هنا, لان ال condensateur خصو يجي بيناتهم. غير فين غيكون ال voie؟ فين غيكون ال masse؟ فين غيكون ال voie؟ فين غيكون ال masse؟ هو انت باش تعقل غتشوف السهم ديال la tension ديال ال condensateur UC, البلاصه فين غادا UC. شوف le sens فين غادا UC, غادا عند السهم. السهم تيمشي عند السهم, كما تنقول الدراري, السهم عندنا غيمشي عند السهم. يعني ها هو السهم غادي للفوق, اذا غيمشي عند السهم, يعني غيمشي عند ال voie. وغنديروا ال voie بحال هكا, وهكا غنمثلوا ال prof وغناخذ عليه 0.25 بوحدو. ومن عند من جاي هاد la tension UC؟ جاي من عند la masse, جاي من عند la masse. متفقين؟ وبالتالي هكا هذا السؤال هذا, وبهذه الطريقه باش يمكننا نجاوبوا اش؟ على هذا السؤال هذا. تنتمنى الشباب تكونوا فهمتوا. عندي الوليد برزتني, ولكن ماشي مشكل. تنتمنى تكونوا ما صدعكمش وتكونوا فهمتوا مزيان اش قصدت. صافي الشباب, donc هذا هو ال voie وهذا هو ال masse, وهذه هي الطريقه اللي تنمثل بها ال voie وتنمثل بها ال masse. Donc صافي, هادشي اللي كاين الدراري. السؤال الثاني يقدر يكون, يقدر ما يكونش. هذا السؤال هذا هو تيقول لك اش؟ Préciser l'armature. اش نقصدو ب l'armature؟ هو المكونات ديال ال condensateur. هذا تيتسمى l'armature A وهذا l'armature اش؟ L'armature B. دابا هنا قال لك préciser هاد l'armature هذا, كل واحد فيهم تيتحطوا فيها اش؟ تيتحطوا فيها charge électrique. واحد تتحط فيهم charge positive وواحد تحط فيهم charge négative, اللي هما les électrons. دابا السؤال اللي قال لك هنا, قال لك préciser l'armature portant les charges négatives. شكون هو اللي عنده charge négative؟ حنا هنا باش نعرفوا شكون هو, يعني اش؟ يعني واش l'armature A ولا l'armature B. شكون هو اللي عنده؟ بطبيعة الحال اللي عنده اش؟ اللي عنده charge négative هو l'armature B، هو l'armature B. غتقول لي باش عرفتي يا استاذ، او باش يمكننا حنا نعرفو؟ تتمشي عند ال générateur، عقل، تتمشي عند ال générateur. ال générateur، la tension ديالو، la force électromotrice هذا في هذا الاتجاه هذا، من عند من خارجه؟ خارجه من ال charge من pôle positif، pardon. ومن عند من جايه؟ جاية من pôle négatif. دابا الا لاحظتوا معايا هاد ال pôle négatif، هاد ال pôle négatif ديال ال générateur، واش ما تيبان لكمش هو بجوار اش؟ بجوار l'armature B. يعني الالكترون راه بيخرجوا من هنا، الالكترون بيخرجوا من هنا، بيخرجوا من هنا، بيجيو بيجيو بيتموا جايين حتى تيجيو تيتحطوا هنا. اذا الالكترون تيخرجوا من pôle négatif ديال ال générateur. متفقين معايا؟ متفقش معايا؟ وال courant تيخرج اش؟ من pôle positif ديال ال générateur. Automatiquement، طريقه الجواب اللي غتجاوب، التعليل، هنا ما قالك لا تعليل لا والو، ولكن الا قال لك التعليل غتقول لي car اش؟ Car l'armature B se trouve، يعني تيتواجد، se trouve au voisinage le pôle négatif ديال ال générateur، يعني تيتواجد بجوار ال pôle négatif ديال ال générateur. تنتمنى الشباب تكونوا فهمتوا، ونمشيو للسؤال رقم 3 في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. كل فيديو غندير لكم فيه سؤال. Donc تنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.